شايف لما انت عايش بالمانيا يعطوك 5000 دينار عراقي عيديه، دق على راسك حيل علاوي. تعالوا نروح نشتري بها 5000 من السوبر ماركت. تعالوا ولكم عيني، مو بس همينه هيك، عندي ذني البطال اللي حرجعهن واكسب بين فلوس. سعر البطل واحد 25 سنت. امشي نروح نرجعهن ونشوف ايش كم بطل اللي حيطلعن وش قد اللي حيصير سعرهن. وهسه اجيت على سوبر ماركت اسمه البيني، نقول يلا بسم الله. وهذا اول بطل، حطيت كل الابطاله، طلعن 13 بطل، صار سعرهن 3 يورو 25 سنت. نسحب الوصل. 13 بطل صار سعرهن 3 يورو 25 سنت، ما يقارب بالدينار العراقي 4750 دينار عراقي. هاي بالعراق ايش قد يصير سعرهن ال 13 بطل؟ ممكن تكتبوا لي بالتعليقات. هذا هنا قسم البيض، كل طبقه لها سعر، بس عجبني هذا البيض شكله ملون ومسلوق وجاهز بس تاكله. هذا مال تضرب واحد بيه من السطح واضرب. Hallo، Danke schön, einen schönen Tag noch. Tschüss.